حيوان يا حيوان. ميبي هاي هاي هاي. اقعد يا حيوان اقعد. بتحبها يا فارس؟ قول. مش انت كان نفسك نقعد مع بعض كده ونتكلم زي اب وابنه؟ مش جايز دي فرصة؟ انا نفسي. ايوه نفسك في ايه بقى؟ نفسي اقول لك. اديلي حاجة اشربها حبيبي. كاس كونياك. نفسك تقول لي ايه يا بابا؟ قول. وهتشرب كاس مع ابوك كمان. حضرتك انا ما بحبهاش. امال بتحب ايه؟ ماشي اقعد. امشي. هتقعد. انا راجع من بره مزاجي حلو قوي. وعامل صفقة هخلص فيها على ابو هيبة لو عكننت عليا هفشخك. بحبها. انا بحبها. بحبها انا. عايز ايه؟ هتقتلني؟ اقتلني يلا. انا زهقت خلاص. انا زهقت. يا بنتي. يا بنتي الايه؟ اسيبها لك؟ اسيبها لك يا فارس. ابوس ايدك سيبنا امشي. انا عارفك هتاذيني وتاذيها. ليه تقعد زي الجزمه ما اسمعش صوتك. فاهم؟ هاتلنا كوتشينا ومعكم سينما. يلا هنلعب عليها. اللي هيكسب هيشيل، بس اللي هيخسر هيشيل اكتر. هنلعب ايه؟ ليه كنت بتلعبوا لما ابو هيبه قتل رولا في راس السنه؟ مش عايزه اعيش معاه تاني يا ماما. مش عايزة أعيش معاه تاني خلاص. اللي بينا راح. حمزة راح. وقعت خلاص الغشاوة اللي بينا. مش هطيق أبوس في وشه تاني خلاص. معلش يا بنتي. مقدر ومكتوب. نصيبك كده. هنعمله إيه؟ ما عاوزاش حد يسمع الكلام ده.
عاوزاش ابوك ياخد بيه خبر، سامع؟ كفايه اللي هو فيه. يا رب يا رب. خلاص، لا انا مش هفضل كده. لا لا، الباب ده زي ما قفلتيه هخليكي بايدك تفتحيه يا ليلي.